اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنور بها وجوهنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشرح بها صدورنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطهر بها قلوبنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تروح بها أرواحنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تزكي بها نفوسنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتهت فترة الحضانة عند حليمة السعدية، ورجع سيدنا محمد لحضن أمه آمنة بعد مرور 4 سنوات وهو موجود مع حليمة السعدية. في موقف ممكن نكون نسيناه واحنا بنحكي مع بعض حادثة شق الصدر، ان سيدنا محمد حكى من ضمن الكلام اللي هو حصل معاه ان في احد الملائكة بص للملاك اللي معاه وقال له اختمه بختم النبوة. وبالفعل الملاك ده ختم سيدنا محمد بختم النبوة ما بين كتفيه، وده اللي مذكور ومعروف عن رسول آخر الزمان في الكتب عند أهل الكتاب. رجع سيدنا محمد لحضن أمه سيدة آمنة، وبدأت تلاحظ عليه الصفات أو الخصال اللي مش موجودة عند أي طفل موجود من سنه في المنطقة اللي هو عايش فيها أو في مكة. بدأت تلاحظ إن هو طول ما هو قاعد بينظر للسماء وقاعد لوحده طول الوقت، لدرجة إن هي قالت خلوته أكثر من جلوته، يعني قعدته لوحده أكتر من إن هو بيقعد مع الأطفال اللي من سنه. بدأ سيدنا محمد تبان عليه صفات رسول آخر الزمان، لدرجة إن آمنة بتقول لما كنا بنحط الأكل أو ندعوه للأكل ما بيمدش إيده عن الأكل إلا لما يؤذن له. وصفات كتير ذكرتها آمنة عن رسول آخر الزمان مش موجودة غير في رسول آخر الزمان صلى الله عليه وسلم. هنتجه بعد كده مع بعض لواحدة تاني هتحكي ايه اللي حصل مع سيدنا محمد في طفولته، وهي بركة الحبشية. ودي من أول العبيد الصحابيات اللي هم أعلنوا إسلامهم، وكانت عبدة عند عبد الله أبو الرسول صلى الله عليه وسلم، وانتقلت مع الميراث لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما انتقل ليه الميراث بعد ما كبر وتوفت أمه آمنة. وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أعتقها وأعلنت إسلامها، وأول صحابية من العبيد أسلمت هي بركة الحبشية. وبعد ما اعتقها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اتجوزت زيد بن حارثة وأنجبت منه أسامة بن زيد بن حارثة، وهي اللي هتكمل معانا الكلام على سيدنا محمد في الفيديو ده والفيديو اللي جاي إن شاء الله. قبل ما نكمل الرواية على لسان بركة الحبشية، تعالوا كلنا نصلي ونسلم على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. بتحكي لنا ايه بركة؟ بتقول ان بدأ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يكبر يوم بعد يوم قدام أمه آمنة، وأمه بتلاحظ الصفات اللي عنده على مدار الأيام والسنين اللي هو عاشها معاها لحد ما وصل 6 سنين. في الفترة دي دخلت آمنة جد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبد المطلب عشان تطلب منه ان هو يأذن ليها ان هي تاخد محمد وتروح يثرب علشان تزور اخواتها وتعرف سيدنا محمد القبر بتاع ابوه عبد الله، وتزور برضو القبر بتاع ابوه. عبد المطلب وعدها قال لها اصبري لما نشوف قافلة انا اطمن عليكم معاها وتروحوا معاها تزوروا عبد الله وتزوري اخواتك وتعرفي ابنك على اخواله وعلى القبر بتاع والده. بالفعل في قافلة جهزت نفسها، وعبد المطلب طلب منهم ان هم ياخدوا معاهم آمنة وابنها ومعاهم بركة الحبشية اللي معروفة بعد كده باسم أم أيمن. وبدأوا يجهزوا القافلة، وراحت فعلا آمنة مع القافلة دي هي وابنها وبركة. وصلوا يثرب اللي هي المدينة المنورة حاليا، وقعدت هناك يوم. تاني يوم خدت سيدنا محمد من ايده وراحت تزور قبر عبد الله زوجها ابو سيدنا محمد. ومجرد ما راحت عند القبر بدأت تكلم محمد بتقول له ده القبر بتاع ابوك
بدأ سيدنا محمد ينتظر، طفل ما يعرفش حاجة، ينتظر إن هو يشوف أبوه. قال لها فين أبي، فين أبويا، أنا مش شايفه. قالت له أبوك متوفي أو أبوك مات ومش هتشوفه ومش هنشوفه خالص. وبدأت تكلمه على أبوه، وهنا سيدنا محمد عرف إن أبوه مات ومش هيشوفه تاني. بعد كده رجعوا تاني على يثرب مع اخواتها، وقعدوا هناك حوالي شهر في يثرب. وكان سيدنا محمد بيطلع يلعب مع الأطفال اللي من سنه، لدرجة إن الأطفال كلهم عرفوه، بدأوا يحبوه، وكانوا بيندهوا عليه بمحمد القرشي أبو محمد المكي. وده اللي لفت نظر أحبار اليهود اللي منتشرين في مكة، وبدأ يلفت نظرهم. كل ما يندهوا على سيدنا محمد بمحمد القرشي أبو محمد المكي بدأ يلفت نظرهم إن هو موجود، لدرجة إن هم كانوا بيلاحظوا إن سيدنا محمد طول ما هو بيلعب مع الأطفال دول في غمامة مغطية الأطفال دول، أو غيمة كده مغطياهم طول ما هم بيلعبوا. لما بيبعدوا عن سيدنا محمد وهم بيلعبوا بتفضل الغمامة دي أو الغيمة دي مرافقة لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم طول ما هو موجود في المكان ده. بدأ الأحبار أو اليهود يتابعوا سيدنا محمد، ولفت نظرهم بطريقة غريبة، وشكوا إن ده رسول آخر الزمان، وبدأوا يركزوا معاه. إيه اللي حصل من أحبار اليهود أو من اليهود المنتشرين في مكة مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بعد كده؟ ده اللي هنعرفه في الفيديو الجاي إن شاء الله. تابعونا مع بعض عشان نعرف السيرة الذاتية لسيد الخلق أجمعين سيدنا محمد. قبل ما أختم الفيديو تعالوا كلنا نصلي ونسلم على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.